ኣጋጣሚ ሻትሻይ ዓመት መዓልቲ ሓርነት ንመላእ ህዝቢ ኤርትራን ፈተውቱን እንቋዕ ኣብዚ ብፅሓና ክብል ዕዙዝ ሓጎስ ይስምዓኒ። እዚ ሎሚ ነውዕሎ ዘለና መዓልቲ ሓርነትን ናጽነትን ድሕርቲ ናስታት 3 ዓመታት ዝተኻየደ መስርሕ ምንዳፍ ቅዋምን ሰፊሕ ህዝባዊ ምይይጥን ነቲ ናይ መወዳእታ ንድፊ ዘዝደደቐ ቅዋማዊ ባይቶ ንምምራፅ ኣብ ውሽጥን ኣብ ወፃእን ምርጫታት ተኻይዱ 522 ኣባላት ዝተሳተፍዎ ቅዋማዊ ኣኼባ ተጋቢኡ ን3 መዓልቲ ብቑዕን ምርድዳእን ሓላፍነትን ዝመልኦ ኣዕጋቢ ምይይጥ ተገይሩ እቲ ቅዋም ኣብ ዝጸደቐሉ ጽባሕ ይውዕል ስለ ዘሎ ነዚ በዓል ዓብዪ ድምቀት ዝህብ ፍጻሜ እዩ። ብዙሕ ተማሂርናን ተመኩርናን ስለ ዘለና ንመጻኢ መንግስታዊ ስርዓት መርሓ ፖለቲካዊ ጎደና ዝቕይስ ቅዋም ምንዳፍ ክጅምር ምዃኑ ኣብዚ ኣጋጣሚ እዚ ከሕብር ይፈቱ። ኣብ ናይ ዝሓለፈ ጽብል ናጽነት መደረኻ ቅዋም ምንዳፍ ክጅመር እዩ ኢልካ ነርካ እዚ ብልክዕ እንታይ ማለት እዩ? ኣብ 1997 ዝጸደቐ ቅዋም እውን ከም ዘሎ ግምት እቲኻ ማለት እዩ። ክሳብ ሕጂ ኸ እንታይ ዝተወስደ ስጉምቲ ኣሎ? ከምዚ ኢሉ ኩሉ ሰብ ስለዝፈልጦ ናይ ቀደም ቅዋም ነይሩ መይቱ ተስዩ ኣሎ ክብለካ ይደልን እየ። ግን ኣብ ውሽጢ 15 ዓመታት ንህላዌና ንልኡላውነትና ንዕብየትና ንልምዓትና ከጋጥሙና ዝፀንሑ ድሆታት ኣነ ከምዚኦም ኢለ ንመማኻነይ ከምሳ ኣይደልን እየ። መይቱ እዩ ከይተኣወጀ ብግብሪ ኣብ ባይታ ከይኣወጅካ ድሞተ ሰነድ እዩ። مشاهدينا الأكارم السلام عليكم وأهلا ومرحبا بكم في قناة القرن الأفريقي. في الأسابيع القليلة الماضية قدم الزميل يوسف غبريسوس 3 حلقة باللغة التجرينية استضافني فيها طبعا، وكان معنا الزميل أبو بكر صايغ أيضا من القاهرة. مواضيع تتعلق أيضا بالأحداث الأخيرة في منطقة القرن الأفريقي بصفة عامة وإريتريا خاصة. طبعا هناك عدد كبير من المتابعين لقناة القرن الأفريقي من الإريتريين الذين ولدوا في الخارج، تحديدا في منطقة الشرق الأوسط أو في السودان أو أيضا في أوروبا وأمريكا. هناك عدد كبير من لا يجيد اللغة التجرينية، لذلك يعني كتب بعضهم يعني يطلب مننا أن نترجم ما قدمناه باللغة التجرينية أو نعطي خلاصة ما دار من حوار في الحلقات ال3 قدمت قبل 3 أسابيع. الموضوع الأخير كان باللغة التجرينية يتعلق حول تاريخ مهرجانات الجاليات الإريترية في المهجر، وتحديدا هذه المهرجانات بدأت طبعا قبل 50 عاما كما يذكر في التاريخ، وبدايتها كانت عام 1974 من الانطلاقة كانت من بولونيا. إذن الجيل الجديد طبعا هنالك قبل 50 سنة من يتابع اليوم برامج وسائل التواصل الاجتماعي سواء في الداخل أو في الخارج لم يكن يولد في ذلك التاريخ، إنما طبعا يعني يقرأ ما كتب حول هذا التاريخ أو غيره من أحداث كثيرة في أيام مرحلة النضال الإريتري وبعد الاستقلال أيضا. هنالك طبعا
ما يتعلق بالمهرجانات وتحديدا مهرجان بولونيا في عام 1974 كما يذكر، أو في بعدهم يذكر طبعا 1970، تدارب في تقديم هذه المعلومات. كل من يقدم هذه المعلومة حسب ما قرأ أو حسب ما استمع إليه من روايات. طبعا أولا المغالطات في تقديم مثل هذه المعلومات للجيل الجديد تبدأ من أنه كونه أنه المهرجان يعني بدأ في عام 1970، ويعزى ذلك طبعا يقول أنه هنالك كان يعني عدد كبير من المهاجرين الإريتريين في أوروبا وفي أمريكا وتحديدا في ألمانيا هنا وفي إيطاليا، اجتمعوا وهم الذين يعني فكروا في إقامة هذه المهرجانات. إذن أنا لا أريد أن أضيف من عندي. طبعا أنا تابعت كغير من الإريتريين. أنا في تلك الفترة كنا في الميدان أيضا، يعني قبل 50 عاما كنا يعني في سن الشباب أيضا. في تلك الفترة يعني أنا الآن سأقرأ جملة يعني أو موضوع نشر قبل عدة أيام في موقع شاباية التابع لوزارة الإعلام الإريترية، من الذين يعني هذا الحديث ليس حديث أنا سأقرأه، من الذين أسسوا أو قاموا بتأسيس مهرجان بولونيا قبل 50 عاما. يصور هذا المهرجان بالتالي. هذا قراءة وليس يعني يقول طبعا أنه لقد شكل تجمع الإريتريين في الشتات الذي بدأ في عام 1970 من قبل أعداء سريين من قوات التحرير الشعبية الإريترية والشباب في ميونخ بألمانيا حجر أساس لمهرجان الجاليات الإريترية في بولندا منذ عام 1974، وقد قدم مساهمات كبيرة في النضال المسلح من أجل استقلال الوطن. هذا الحديث طبعا أدلى به أحد الذين قاموا بتأسيس هذا المهرجان، يعني كان طالب هو أيضا في إحدى الدول الأوروبية أو أوروبا الشرقية. إذن أولا كثير من الإريتريين قد يفاجئوا الآن عندما أقرأ عليهم هذا الخبر المنشور في وسيلة إعلامية تابعة أيضا للحكومة أو لوزارة الإعلام الإريترية، أنه أولا يعني تجمع الإريتريين في الشتات. من هم هؤلاء؟ طبعا هؤلاء كانوا يسموا إريتريا للتحرير، مجاميع كثيرة جدا، هم قلة يعني كانوا منتشرين في أوروبا. نعم. لكن ما لم أفهمه من قبل أعداء سريين يعني في قوات التحرير الشعبية. قوات التحرير الشعبية طبعا يعني أساسا هي بدأت في عام 1970 في دنكاليا، وظهر طبعا القسم الثاني من قوات التحرير الشعبية في عام 1971 في أغسطس بعد عام ونصف. إذن هؤلاء المجاميع طبعا سواء كان في ميونخ أو في أوروبا كما يدعون هنا، يعني كان لهم علاقة مع مجموعة سرية. وهذه وطبعا عندما نقول هنالك حزب سري تم تأسيسه في عام 1971 في جبل قدم، وحتى الآن هذا الحزب طبعا بعد 50 عاما أيضا لم يعني يعلن عنه. إنما قرأنا في سطور في كتاب الشهيد أحمد طاهر بادوري، السفير أحمد طاهر بادوري، يقول أن هذا الحزب تم حله. لكن القريبة أنه هذا ما كتبه الشهيد بادوري. وأنا طبعا في أسمرة أثناء زياراتي طبعا كنت أحاور الشهيد بادوري وأسأله عن متى تأسس، إنما لا يعطي أي معلومة تفيد بأن هذا الحزب كان موجود. إنما طبعا الواضح الآن هذه المجموعة السرية وبدأت يعني تظهر
في المشهد السياسي، وتتغلد أيضا مناصب عليا، وزير وسفير وما إلى ذلك. هذه المجاميع الآن يعني ظهرت وممسكة بزمام الأمر، أو يعني هي الذي تسير الدولة من الخلف. ويعني أنا عندما كتبت عن موضوع الدولة العميقة في إريتريا استقر البعض، يعني كان هذا الحوار وكأنه يعني مدسوس أو شخص يريد خلق فتنة بين المكونات الاجتماعية في إريتريا. كل ذلك طبعا لم يكن هدف، إنما طبعا مجموعة، يعني المجموعة السرية هذه ذكرها، يعني مهرجان بولونيا يعني تم تأسيسه، أو يعني البداية بدأت بعناصر غير مرئية، هي سرية طبعا، لكن نسبوها إلى قوى. كان يكون عندهم اتصالات طبعا مسبقة أيضا مع مجموعة من الإريتريين في الميدان. طبعا الفترة هذيك شهد 1970 شهدت انقسامات في الساحة الإريترية. كانت هناك مجموعة الشهيد أبو طيارة، مجموعة عوبل، مجموعة قوات التحرير الشعبية الأصل اللي تأسست في دنكاليا بحضور طبعا الشهيد عثمان صالح سلبي، ومناضلين قدامى أيضا من المنطقة الرابعة أيضا والثالثة. لكن بعد وصول يعني قوات التحرير الشعبية إلى منطقة البحر الأحمر، وعددها آنذاك لم يتجاوز 500 مناضل أو مقاتل من الفعيل الأول الذين انفصلوا عن الجبهة للخلافات يعني حدثت بين تنظيم جبهة التحرير يعني تشظى، أو يعني فصل عنه طبعا مجاميع كبيرة جدا اللي هي تتمثل في مجموعة أبو طيارة ومجموعة عوبل، ومجموعة كانت تسمى أيضا بمجموعة البحر الأحمر. إنما ظهور مجموعة آلة سنة 1971 ومشاركة يعني سياسة أفورقي ضمن مجموعة الحزب السري هذا حزب الشعب. إذن إنما هنالك قد تكون هناك اتصالات يعني بين المجاميع الإريترية السريين في الشتات، لأن طبعا مجموعة إريتريين للحرية كانوا يطلق عليهم، وكثيرين من التنظيمات طبعا لم يذكرها حتى اليوم التاريخ، إنما هي كلها مجاميع سرية وتعمل إلى يومنا هذا بطريقة خفية لم تظهر في الصورة، إنما الذي يظهر يعني مشاهد الآن الجميع. إذن اليوم أنا يعني حاولنا ننشر طبعا كثير من المواضيع في الحلقة التجرينية، واليوم طبعا قد يفاجأ البعض بالمدخل لهذه الحلقة، لكن هو يعني سأتي إليه فيما بعد. الآن أولا دعونا نستعرض يعني طريقة يعني هذه المجموعة السرية ماذا كانت تريد. هل هي فعلا يعني أسست هذا المهرجان من أجل التعريف بالثقافة الإريترية، من أجل تقوية الوحدة الإريترية، من أجل تقوية النضال الإريتري؟ كل ذلك طبعا يعني نحن باللغة التجرية تحدثنا ما فيه الكفاية، لا أريد أن أكرر ذلك، حتى طبعا يعني هذا البرنامج مشاهد في منطقة الشرق الأوسط، وكل من الناطقين باللغة العربية يشاهدوا. لا أريد طبعا أن أسترسل في هذا الموضوع أو أتعمق فيه، إنما أريد أن أوضح نقطة هامة جدا أيضا للناطقين باللغة العربية من الإريتريين وغير الإريتريين أيضا الذين يتابعون برامجنا. هذه الخطة طبعا يعني كانت معدة، وأنا طبعا أستند الآن ليس كلامي إنما على الكلام المكتوب الآن في وسيلة إعلامية رسمية تابعة لوزارة الإعلام الإريترية في إشر المجموعة السرية من قوات التحرير الشعبية. طبعا قد نختلف في التوقيت، يعني هو قالوا 70، إنما طبعا ظهور هذه المجموعة المقصودة هي سنة عام 71، وكان لها دستورها الخاص، يعني نحن وأهدافنا طبعا كل ذلك جاي لنا تابع كل هذا، بما أننا كنا في الميدان في تلك الفترة كنا نتابع عن قرب، وعايشنا تلك المرحلة أيضا ليس من الخارج إنما من الداخل. إذن دعونا نشاهد أولا إنتاج هذه يعني المهرجانات، إن كانت تمثل
المكون الاجتماعي الإريتري، أو كانت تمثل لنقل القوميات التسعة كما يقولون طبعا في إريتريا. فيديو نمبر 1 بليز. شمي قرماي أفوركي وكيلنا يدلنا نضمن محبر حكومات السعودية كم كتماتات رياض كذا جدانينا كلتي عبيت محبر حكومات سلزخونه نناتو نتفتات سلزكايد تنتفتات ولا حبشاوي يخون جن أبقى قله في الينات الله بحفش شاقن حدي العرب زي بيت مرتلو في بيت مرتلو العرب زي أخيوا سمينارات كايد كون في سمينارات كايديو نتفتات ناي محبركم أبزلو نتفتات محبركم أبزلو بيت مرتي أبزلو بيت مرت سلزي بحفش شاقن محبركم السعوديين دلنا هو حجيب زعبا محبركم كنزارب نعرقينا خبش عند شعتمي تسعان 4 ندحري دحن بالله ولا تعلت دي تفلته مخنياتو تقدم زنبر اولا دبا بودو بينيرو دحراي دحر ناصنت كن بمحبركم كوادا اقداس سلنبره محبركم كل سب كساتف زلو بمحبركم قيمنا مالتي قدمي ناصنسي انتايو دي سراح نيرو حفاش كنبل كلنا انتايو زتودب حفاش ايو حفاشا كن ولا تزتودب أكل ولا أنت تنقص زخون سرحيتات خجبر كله جن أب حفاش مورادو يترفنين أبنات عوتات النحرمتين نتعوتات زدقف كنجبر النحركينا أب هزمينا نورد بخمس بيلنا دمانتي حفاش كدمينات النت زجبر النبرة حلسي كستان جبر نخل حفاش أب سعودية منبار مالت وي أب سعودية مكلاس مالت أب حيا البوتام مكلاس مالتي معناته خمسهم خلوت نتأنت زلوهم كم ما يخوننا نتأنت زغل أننا خامتايو بهلومن بهلنان سلدي سامع حجب هلوم كنا كلنا نتايو أب سعودية 70 بحوار كينهم أب حد هنجر وجح قبله سعو أي فكرني يعني نزي قد إمناينا نسرح نيرنا مالتي كم سلزقونه كل جزء أفتن قبره مقلا من كسقاسات تنكاقي زحتتي بتنكاقينا خنسرح. بهذا الشريط الآن شاب يتحدث عن المهرجانات. أنا اخترت هذا الشريط طبعا هو طبعا مهرجان الجالية الإريترية في الرياض يعني في المملكة العربية السعودية، وأقارن ما كتب قبل عدة أيام في موقع شابايت بحديث هذا الشاب الذي يتحدث الآن. أنه التجربة كانت أولا طبعا يعني المهرجانات كانت تقام في الخارج، لكن بعد الاستغلال كانت تقام يعني الأعضاء المؤطرين في تنظيم الجبهة الشعبية هم الذين كانوا يقومون بذلك. يعني المهرجانات هذا ليس حديث إنما طبعا بعد الاستغلال يعني أحيلت هذه المهمة لما يسمى للجاليات الإريترية، تم تأسيسها وتأطيرها وإعادة يعني تنظيمها بعد الاستغلال. ولكن يقول هناك اصطدموا بإشكالية معينة جدا. أنا اخترت السعودية حتى نقرب للذين يتابعون طبعا موضوع الصراع الموجود داخل الجاليات الإريترية. يقول أن العادات والتقاليد في المملكة العربية السعودية تختلف، وبرر ذلك قال هنا في المملكة العربية لا يسمح أن تختلط المرأة مع الرجل وترقص يعني. ويقول طبعا كما هو الحال في إريتريا. إذن هذا هو طبعا يعني مصدر الخلاف. عندما نقول إريتريا تتكون من مسلمين ومسيحيين، عندما نقول أن هنالك 9 قوميات
هناك طبعا أنا لا أريد الآن أن أفسر هذا الموضوع بأن هنالك فيه خلاف ديني، إنما هنالك عادات وتقاليد هي طبعا يعني لم تأتي مع الثورة، إنما كانت من الأزل، من بعد يعني دخول الإسلام في إريتريا ودخول المسيحية أيضا. حتى المسيحيين هنالك في عادات وتقاليد يعني متمسكين بها. ثقافة المهرجانات هذا طبعا هو يقول يعني مسموع في إريتريا أن المرأة ترقص مع الرجل وتعيش معه، يعني هذا طبعا غير صحيح. والسؤال هنا يأتي أيضا هؤلاء الذين يسألون لماذا لا يشاركون، يعني لنقل يعني بالوضوح نصف المجتمع أو المسلمين في إريتريا، لماذا يرفضون المشاركة في تلك المهرجان؟ ولماذا اختاروا الهجرة بكثافة؟ أنا عندما أتحدث عن الهجرة والمهاجرين الإريتريين الآن، نصف المجتمع الإريتري يعني يعيش في الخارج. يعني جزئية معينة جدا أو موضوع ذكرته باللغة التجرينية في الحلقة الأخيرة، أقول أن هنالك 800,000 يعني مواطن إريتري أو من أصول إريترية يعيشون في السودان. هذا يعني استفز مشاعر بعض الأصوليين أو المتطرفين، يعني قالوا كيف يعني من أين أتى بهذا العدد؟ أنا لم أتي بهذا العدد السودانيين طبعا عندما نقول الآن حوالي نصف مليون إريتري مهاجرين في بين أمريكا وكندا وألمانيا، كل ذلك هؤلاء يحملون جنسيات تلك الدول. من هاجر إلى ألمانيا بعد 30 سنة 40 سنة بعد 10 سنوات يعني له الحق أن يتقدم بطلب الجنسية لتسهيل يعني أوضاعه المعيشية وتربية أولاده. وكل من يولد في ألمانيا وفي كندا وفي أمريكا بطبيعة الحال يعني مباشرة يعني دون أن يسألوا يعني يجنسوا، لهم حق التجنس في البلد الذي ولد فيها. إذن هؤلاء لكن لما أسمع أنا إريتري يقول أنا ألماني، لا أنا فرنسي أو أنا أمريكي، يقول نحن إريتريين، يعني هم من أصول إريتريا كما جرت العادة. أيضا كثيرين من شعوب الدنيا دي، من أمريكا اللاتينية، من الهند، من أفغانستان، حملوا الجنسيات الألمانية والأوروبية أيضا، ولكن عندما تسأله يقول يعني أنا أفغاني، يقول أنا سوري، أنا لبناني، لم يقول لك أنا ألماني. هذا طبعا يعني هي مجرد أوراق ثبوتية تسهل له السفر، تسهل له العمل، تسهل له الدراسة، تسهل له يعني أيضا بعدهم يعني بهذه الوسيلة تمكن أيضا من الدخول في المؤسسات الحكومية، ثم انتخبوا بعدهم أيضا في البرلمانات. إذن لماذا يتحسسوا عندما يقول المواطن الإريتري الذي ولد في السودان وحمل الجواز الجنسية السودانية يقول أنا من أصول إريتريا؟ لماذا يتحسسون من ذلك؟ هذا الذي استفز بعد مشاعرهم. يقول لا يوجد بهذا العدد هذول السودانيين. لكن عندما يتحدثون عن المهاجرين في أمريكا يقول هؤلاء إريتريين، يعني يقول من الأصول الإريترية ومن أبناء إريتريا، ولازم ويطلبوا تربيتهم وتعليمهم الثقافة الإريترية، هذا الثقافة الذي يتحدثون عنها. إذن الآن يعني عشان أختصر الموضوع اليوم وندخل في البرنامج الثاني، حادثة يعني كثيرين من الناس وأنا أتحدث اليوم بعدهم طبعا لم يستوعب، يعني حتى باللغة التجرينية تتكلم بالإنجليزي تتكلم بالألماني، لا يريدون أن يفهموا. بعدهم يعني في التعليقات أنا أقرأها لكن لا أهتم بها كثيرا، يقولوا من أين أتوا هؤلاء الناس يتحدثون بهذا الأسلوب الوقح، يتحدثون عن أوداع شعب ينادل وشعب سامد، وكأننا نحن طبعا لا يعني كل هذا النضال حملنا السلاح ونادلنا واعتقلنا وتعذبنا وشردنا. وبعد الاستقلال أيضا أنا طبعا أكثر من 18 عام قضيت في السلك الدبلوماسي أخدم إريتريا وشعب إريتريا ليس الحكومة. إذن يعني بالمعادلة من حمل السلاح 30 سنة ومن عمل في الجهاز، هؤلاء الذين الآن يعملون طبعا ولدوا أيضا بعدهم في الخارج ويحملون جنسيات يعني أجنبية، إيطالية وأمريكية وكل ما،
لكن تجدهم في المؤسسات الحكومية هؤلاء يعتبرونهم مناذلين. ولماذا يشككون في الرعيل الأول في الثورة الإريترية من بنى وأرسل؟ يعني عندما أقول التحقت بالثورة الإريترية عام 1965 وصمدت هنالك حتى بداية الحرب الأهلية في سبعينيات القرن الماضي، وبعدها طبعا نحن رفضنا استخدام يعني البندقية ضد مناضل إريتري مثلك. ما تختلف معه في الرأي نعم، لكن لا يمكن أن تقاتله. ليس أنا آلاف من المناضلين من الرعيل الأول تركوا الساحة بسبب لأنه يعني حتى الجبهة لكان بإمكانها أن تعود وتحمل السلاح، لكن كثيرين من العقلاء قالوا نحن لا يمكن أن نواصل، نحن حملنا السلاح من أجل محاربة الاستعمار ولا يمكن أن نسلط يعني الآن كل أسلحتنا ضد إخواننا أيا كان رأيهم وأيا كان توجههم السياسي. طبعا الآن خلاصة الحديث في حادثة أذكر في عام 2005 تحديدا في السويد. هذا الحديث طبعا سألنا عنه قبل أيام أحد الأخوة من إريتريا. كانت هناك مبادرة أيضا من أحد المسؤولين في الجبهة الشعبية اللي هو المناضل عبد الله جابر فك الله أسره، يعني سأل عن أسباب يعني عدم مشاركة إخواننا، يعني هم طبعا كثيرين من مناطق مختلفة، أو لنقل مثلا القوميات يعني 9 ومعظمهم طبعا هنالك حتى لو كان مسلم أو مسيحي في عادات وتقاليد تمنع هؤلاء الناس من المشاركة في المهرجانات. طبعا يعني فيها طبعا كثير من الناس يعني لم يلاحظوا هذا الشيء. دخل المهرجانات من مبيعات البيرة والخمور والسوى وما إلى ذلك كل ذلك. طبعا الطفل يعني في فترة معينة جدا حس الناس في أوروبا لم تلاحظ هذه العملية. فقلنا طبعا الآن قمنا بمبادرة على أساس نجمع كبار يعني الأعيان الجالية الإريترية في السويد اللي هو من القوميات المختلفة جدا في إحدى المنازل في ستوكهولم، ودعينا أستاذ عبد الله جابر على أساس يعني نأخذ وجهة لماذا يتحفزون، لماذا لا يشاركون، هل هنالك في عوائق حتى يقوم التنظيم والحكومة بتذليلها. فأتينا طبعا رحمة الله على الذي ضيف هذا الاجتماع في بيتي، كان أكثر من 20 شاب إريتري من قوميات مختلفة جدا. سألهم قال لهم ما هي الأسباب التي تجعلكم لا تشاركون في هذا المهرجان الثقافي حتى تكونوا جزء من يعني بدل ما يعني ما هي الأسباب إذا هنالك معوقات تعيق يعني مشاركتكم حتى نذلل هذه الصعوبات. فكان أحد الحضور من العقلاء طبعا قال له نحن طبعا مسلمين ولا يمكن أسرنا يعني أن تشارك في مثل هذه المهرجانات. طبعا ترى فيه طبعا ما يعني يخدش مشاعرهم بحكم أنهم ملتزمين طبعا، وعاداتهم تمنع المرأة لا يمكن أن ترقص مع الرجل، المرأة لا يمكن أن تكون في أماكن يعني مهرجانات منفلتة. من حق هؤلاء عشان يعني إذا يسمح يعني عاداتهم وتقاليدهم تسمح، ولكن نحن لا نريد أن نفسد أخلاقيات أبنائنا ونشارك في هذا حتى يعني بكرة مستقبلا طبعا يعني يضمن الإنسان حتى كما نراه الآن هنالك من أدمن هذه المهرجانات لأكثر من نصف قرن لا تفرق معه طبعا، يأتي هناك وينبسط يرقص ويعني ويختلط ويعمل كل ما يريد. يعني هذا طبعا المفهوم المهرجانات. لذلك أنا عندما أقول هي لا تمثل، أنا يعني حاولت أن أختصر يعني الموضوع حتى لا نخدش مشاعر الآخرين. هذا لا تمثل كل الإريتريين وأنا واحد منهم. وعندما قلنا طبعا هي لا تمثل في الحضور أيضا. فأنا يعني تعمقت في هذا الموضوع باللغة التجرينية عشان أوضح طبعا
أنه بالأرقام يعني عندما يكون هناك 7,000 أو 10,000 مواطن إريتري ومواطنة يحتفلون بهذا المهرجان ويرقصون ويمرحون ويسرحون كما يريدون، بينهم تجد 7 مقابل يعني كل 1000 شخص واحد، 7 أفراد من الناطقين يعني بغير يعني التجري والبلين والمشاعر كل هؤلاء. إذن نعود إلى هذا الاجتماع الذي عقده الأستاذ عبد الله جابر في ستوكهولم. قالوا نحن هذا لا يوافق عاداتنا، وهذا ما تركنا نترك أيضا إريتريا، ليس كرها في الوطن وليس كرها للشعب إنما طبعا هنالك يعني المشكلة يعني التجنيد الإجباري هذا تضطر البنت أو الابن أيضا أن يقدم الخدمة العسكرية، وهذا ما لا تسمح به طبعا عاداتنا وتقاليدنا. تركنا إريتريا وأتينا إلى هنا. لا يمكن عندما أنت تهرب من المصيبة ولا ممكن تدخل في مصيبة طواعية في بلد يعني يسمح لك أن تبني فيه المساجد، يسمح لك أن تؤدي شعائرك الدينية، يعني في اعتراف يعني متبادل بالأديان وبالعادات وبالتقاليد. وإذا يعني قالوا طبعا لنسهل هذه العملية لماذا لا تأتوا وتأخذوا مكانة خاصة بكم، ولا يعني أنتم لا مضطرين تتناولوا الخمور أو تبيعوها، إنما يعني تجيبوا ما يريحكم من الكوكاكولا والمشروبات الغير كحولية تأتوا بها. إنما أطفالكم في فترة بعد الظهيرة حتى الساعة 6 مساء يعني يلعبوا مع أغرانهم كما هو في حال في المدارس في كل يعني في هذه الفترة. أيضا إذا تريدوا أن تسلوا يعني وتأذنوا أيضا في يعني نحن ممكن ندع مادة تحت الحق. قالوا طبعا هذا متناقض، أنت يعني الناس بترقص في مكان هذا يعني فكروا في الموضوع جدا ولم يقبل هذا الشيء. إذن معناها هذا المهرجان، أنا عشان أختصر الموضوع، من البداية من التأسيس عام 1924 لم يفكر في هذا النهاية، لأن نحن مجتمع متعدد الأعراق، متعدد الأديان، متعدد الثقافات، متعدد كل حاجة. لو وضعوا هذه الظاهرة وجلسوا مع بعضهم في بولونيا عند البداية يقول يا أخوانا نحن طبعا مجتمع متعدد، ماذا نفعل؟ أنا أعيش الآن في ألمانيا لأكثر من 35 سنة، في أماكن يعني لا يباع بها الخمور، في أماكن أيضا يعني مطاعم الآن مكتوب عليها حلال. أنت في ألمانيا طبعا، لأن هذا تقدير للمشاعر، ليس يعني ألمانيا اعترف يعني هي دولة إسلامية، بالعكس، إنما طبعا المساواة تعطي الإنسان كما يريد. مثلا عندنا جالية تركيا حوالي 4 مليون في هذا البلد، لهم مطاعم ولهم يعني أماكنهم ولهم كل ما، ولهم عدة يعني عدد المساجد يعني تداهي الكنائس هنا. كل إنسان يعني اليهود عندهم معابدهم، الهنود عندهم معابدهم أيضا، كل الأديان هنا، لأن الدستور كفل حق يعني المساواة لكل العادات والتقاليد والشعوب. والمهرجانات أيضا موجودة في أستراليا وحدها سنويا يحتفل أكثر من 100 جالية تحتفل مع بعضها في طبعا يعني لقاء الجاليات اللي شو اسمه. فإريتريين طبعا الآن حصر هذا الموضوع في دائرة ضيقة جدا. وهؤلاء المؤسسين الآن أنا عرضنا بعض الصور حتى لا نخدش مشاعر الآخرين أيضا، يعني هم لم يتغيروا إلى الآن، بعدهم أصبح وزير، بعدهم سفير، بعدهم يعني مفوضين، بعدهم يعني هم موجودين يعني لا زال. إذن هم مصرين يقولوا من لم يشارك هو ضدنا. هذا هو طبعا الإشكالية اللي نحن ما معارضين ولا نريد أن نسيء على الآخرين، إنما نقول طبعا لمن لم يشارك في هذه الفيستيفالات هو يعني رجل تافه. بهذه المعادلة الآن طبعا عدد الذين يشاركون
الآن بعد في السنتين أو السنوات الثلاثة الأخيرة طبعا هنالك مشاكل، من يعارض هذه المهرجانات لأغراض سياسية وليست دينية. إنما من البداية كما يذكر في التاريخ، عندما بدأ هذا المهرجان كان يعني تقريبا حوالي 300 شخص. وفي فترة الحرب ما سميت بالحرب الحدودية بين إريتريا وإثيوبيا ارتفع هذا العدد إلى 10. أحيانا كانت طبعا في صعوبة ليجدوا مكان تسع كل الناس، لأنه الإقبال هذا بلدك طبعا معرضة لغزو خارجي، استقلال إريتريا معرض للخطر. كل هذا طبعا الأسباب تدفع الإنسان رغم يعني تحفزاته وعدم انتمائه لأي تنظيم معين، إنما يأتي إلى هناك حتى يسمع أخبار بلده وما تبقى من أغربائه في البلد. حتى يعني هذا مسير يعني أصبحت يعني كان نطلق عليها أحيانا حرب الوجود. لو خسر يعني رغم اختلافنا مع الجبهة الشعبية ومع كل يعني سياساتها، إنما طبعا لو خسرت المعركة ضد الغزو لعاد الاحتلال يعني من جديد. إذن الآن الخلاصة في هذا الموضوع، هذا يعني أنا عندما أقول لا يمثل الإجماع الإريتري، يمثل فئة، أنا لا أقول هذول طبعا مسلمين ومسيحيين، يمثل يعني مجموعة مرتبطة مصلحيا بالتنظيم الذي يقود هذه المهرجانات. وإلا أنا أعيش في ألمانيا الآن وعندي طبعا المعلومات الكافية جدا حتى بالاتصال بالدوائر المعنية، إدارة اللاجئين، إدارة الميجريشن. يعني أنا أستطيع أن أتي بمعلومة طبعا كم من الإريتريين، متى بدأت هجرة الإريتريين، إن كان تلك الوقت في تلك الفترة كانوا يحملون جوازات طبعا سواء كانت سودانية أو صومالية أو إثيوبية كل ذلك. لكن بعد ذلك طبعا يعني بعد الاستقلال طواعيا كل من حاول يعني، حتى أنا طبعا عندما أتيت إلى ألمانيا أتيت بجواز صومالي، إنما بعد الاستقلال مباشرة وبعد حصولي يعني هنالك مادة تعطيك الحق إن أنت تطلب من حتى لا يكتب في جوازه أن أنا من صومالي الأصل، كتبت مكان الميلاد يعني مسوع، بعدين مساوية معها يعمل داش إريتريا. هذا كلمة إريتريا دي طبعا يعني استمرت حال 6 شهور. قالوا لا أنت يعني قدمت يعني أتيت البلد بجواز ألماني، والآن يعني طلبت أنا طبعا يعني أنا مولود أساسا إريتري وإريتري الأصول إريتريا، إنما اضطريت لحمل الجواز الصومالي. بعدها طبعا عن طريق المحامين ثبتنا إنه أنت على الأقل إريتريتك هذا موجودة حتى في الجواز الألماني، لا يمكن الجبهة الشعبية أن تصادر هذا الحق. وحتى لو ما مكتوبة في الجواز، ما في أي مخلوق ولا أي حكومة تأتي اليوم وغدا عشان يعني تمنعك من الانتماء إلى إريتريا. أنت أينما كنت أنت إريتري. إذن في هذه العجالة أستطيع أن أقول هذا المهرجان عندما قلت أنا لا يمثل الشعب الإريتري ولا يمثل ثقافة الشعب الإريتري، لأن أنا لم أريد أن أزعج الآن المتابعين وأقرأ كل ما كتب إنه هو دفاعا عن الثقافة ودفاعا عن الوحدة الوطنية كل هذا يعني تضليل إعلامي أو استهبال على يعني أو الضحك على الناس. لأن طبعا الآن ما شاهدناه ما سنشاهده في المستقبل، حتى هذا النظام هو موجود في الحكم سيستمر هذا الأمر. أنا هؤلاء الذين حاولوا الآن أن يعلقوا ويكتبوا إساءات كثيرة جدا، أريد أن أقول لهم شيء واحد: الجبهة الشعبية كتنظيم، أنا كررت هذا الموضوع باللغة التقريبية أكثر من مرة، كتنظيم تأسس في مرحلة النضال، لكن ليس هو أقل أو أكثر من التنظيمات الأخرى. والتنظيم الأم يعني تأسس في عام 1960 في القاهرة، ثم أطلق الشهيد حامد إدريس عواتي شرارة النضال في سبتمبر. بعد أيام سنكون يعني نحتفل أيضا بعيد سبتمبر.
سنة عام 1961. إذن الجبهة الشعبية الذين يتحدثون عنها أتت في الشوط الثاني اللي هو في عام 74، يعني مرة على النضال الإريتري 14 عاما، يعني كان متبقي من الاستغلال يعني 16 عاما، يعني واصلوا النضال. إذن يعني هو تنظيم، هذا التنظيم يعني له عضويته. إذا أنت طواعيا أردت أن تكون عضو في تنظيم الجبهة الشعبية ما في إنسان يمنعك. هنالك أيضا عشرات الآلاف من الذين يعني متمسكين بشعار الجبهة وفي تنظيم الجبهة، وعدد كبير. وهذا طبعا تفرعت من الجبهة طبعا تنظيمات كثيرة جدا. اليوم عدد التنظيمات الإريترية لا يحصى ولا يعد، عدد كبير جدا. إذن أنت لما تجي في عملية التفاضل ما ممكن تقول نلغي كل هذا ونلغي تاريخ الثورة بما فيه طبعا يعني من أيام مرحلة تغيير المسير إلى يومنا هذا نلغيه ونستبدله بتاريخ الجبهة الشعبية. هذا مرفوض، ولا يمكن بأي حال من الأحوال أن يتحقق هذا الحلم، لأن هؤلاء الذين يفكرون يعني قبل أيام كنت أسمع أحد الشعراء المنفلتين، طبعا هذا لا قيمة له، يقول أن هذا البلد سيورثوها يعني اللي هم ما يسموهم الجيل الجديد وارساي، يعني يقول الآخرين يجب أن لا يحلموا بإريتريا. سبق وأن قالوا كثير من الزعماء والرؤساء والتنظيمات الموجودة في يعني حيل سلاسي قال كذلك أيضا. هو يعني كما كان يقول قارون أنا ربكم الأعلى. منقسط هيل سلام بقواته بعنجهيته يعني دمر إثيوبيا وقتل عشرات الآلاف من الإريتريين والإثيوبيين. أيضا كان يبتغي أنه هو سيحكم إلى الأبد. نظام الجبهة الشعبية لتحرير تجراي أيضا بقيادة ملس سيناوي أيضا يعني 37 سنة عاشوا الفساد والحروب كلها في المنطقة. صح، زياد بر ذهب في كثير من الدول أيضا، وآخرها طبعا الآن نزهد الدول الجارة طبعا يعني الأنظمة العسكرية النميري، ثم بعد ذلك من تلاه من الأنظمة العسكرية الكثير من أيام عبود إلى أن انتهينا بالرئيس عمر البشير. هذا كان يقول أيضا يعني تنظيم يعني أبدي. إنما النتيجة نتيجة الإقصاء ونتيجة الكبت ونتيجة مسادرة حقوق الآخرين اللي هم طبعا الأغلبية. وأنا أقول أيضا هناك عندما تأتي يعني الأقلية تحكم بقوة الحديد والنار يعني لها يعني قد تستمر 30 سنة، أحيانا من 1956 في السودان استمر 70 عاما. إنما النهاية غير مسرة لا للشعب السوداني ولا لجيرانهم ومحب السودان أيضا. إذن هؤلاء الناس الذين يعني يتحدثون الآن عن ثقة بأنهم سيحكمون إلى ما لنا إلى يوم القيامة إريتريا، ودول طبعا يعني نتركهم في وهمهم. أنا لا أريد الآن أن أكثر من هذه الحلقة، إنما هذه الحلقة يعني قد أقدمها اليوم باللغة العربية حتى يفهم الذين لم نسلهم الرسالة ب3 حلقات قدمناها باللغة التجريبية وقلنا فيها الكثير. أيضا أنا أرى الآن عندما نتحدث عن الأغلبية والأقلية، متابعين يعني قناة القرن الأفريقي، وعندنا طبعا عدد من المواقع الفيسبوك 3 صفحات تابعة طبعا لوكالة أنباء القرن الأفريقي، المشتركين في كل هذه الوسائل التابعة لوكالة أنباء القرن الأفريقي 50,000 متابع. إذن عدد الذين يؤيدون الجبهة الشعبية تجدهم، أنا طبعا كثير من الزملاء يقولوا يعني أمنعهم يعني بلوك ذم. يعني أنا لا أمنعهم عشان الناس، هذا طبعا هو عشان المشاهد عشان يأخذ فكرة العقليات التي نتعامل معها طبعا تعبر عن نفسها يعني عن التفاهة وعن الجهل وعن العنجهية الذي يعيشون فيها. عددهم كم من 50,000 عندما تقرأ 50 شخص. هذا هو يعني رصيد الجبهة الشعبية والحكومة الموجودة حاليا، رصيده لا يفوت.
بالمقابل أيضا من يؤيد ومن يعارض الحكومة الإريترية عندما ترى الآن هذا نفس الشيء، لا يعني 5% 3% 4% من الشعب الإريتري في الشتات. والمناسبة هذا أيضا أصبحت يعني موجعة جدا عندما تقول، ولنا أيضا شيء مؤلم عندما نقول نصف المجتمع أكثر من 2,000,000 إريتري يعيشون في الشتات اليوم. يعني وصلنا إلى الجيل الرابع، من هاجر في عهد الاستعمار الإثيوبي قبل 50 عاما الآن يعني يكون الجد الأكبر. 3 أجيال ولدت في الخارج وهي متمسكة بهوية الإريترية، وهذه الهوية لا يستطيع لا الألمان ولا الأمريكان ولا أي شخص تغييرها أو مصادرتها وتحجيمها على مجموعة معينة جدا. يعني وهي معظمها يعني 30 أو 40% من هؤلاء هم لا زالوا في سريته. يقول لك المجموعة عناصر من السريين في، أنا هذا ليس كلام، من السريين في قوات التحرير الشعبية اللي هي قوات التحرير الشعبية ب مجموعة عالم. إذن أنا لا أتهجم على أحد ولا أؤيد العنف، ولم أطلب من أحد على أساس أن يكون تابعا لنا أو يعني أو تابعا للشعبية أو ضدها، لا أبدا. أنا أذكر التاريخ كما هو، لكن لا أريد أن أبالغ. عندما أذكر هذا التاريخ أستند على معلومات وعلى وثائق. عندما تسأل لابد أن تبرز هذه الوثائق والمعلومات. كما قرأت اليوم الجملة يقول مجموعة من الإريتريين من السريين هم الذين أسسوا مهرجان بولونيا قبل 50 عاما. أنا أسأل من هم هؤلاء العناصر السرية اللي تعمل؟ طبعا هذه العناصر يعني هي الدولة العميقة الآن لا زالت لم تظهر. لو تظهر كنا حنقول نحن نعارض هذه الجماعة، لكن لا تستطيع أن تصل لها. وكل ما يكون من ما لا يرضي الضمير ترتكبه هذه المجاميع والحكومة. طبعا الآن أنا لا أقدر أتهم وزير معين أو رئيس معين أقول هذا وحاصل تحسين، تقول المصيبة كلها طبعا ارتكبها الرئيس وما إلى ذلك. لكن الرئيس أحيانا في بعض الأحيان يعني كما حصل لعمر البشير سيأتوا في لحظة معينة جدا يعني يعتقلوا. المجموعة السرية موجودة في السودان، موجودة في إثيوبيا، موجودة، هذا موجودة في كل مكان. إذا أنا اليوم أختتم من هذا المهرجان. أنا الآن لا أمثل الشعب الإريتري ولم أتحدث باسم أي جهة معينة منظمة أو غير منظمة. أنا أتحدث عن اسمي كمواطن إريتري. أنا هذا المهرجان إذا صار مؤسسه هو يعني عناصر يعني سرية، حتى أن تظهر هذه العناصر أمام الرأي العام وتقول نحن الذي أسسنا، بعد ذلك كلنا معهم حديث. أما الآن طبعا أنا لا أتوهم بأنني أعرف، قد يجوز يعني في إشارات تدلك على هؤلاء العناصر من تصرفاتهم. أحيانا ممن كان معهم طبعا يخذلهم ويكون يعني ينسحب ويكون معارض ويكشف كثير من المعلومات. أنا لا أريد أن أؤكدها أو أنفيها، إنما طبعا تسمع الكثير، لكن نحن لا نشارك في هذه الخزعبلات الآن الذين يقول لك هذا فعل كذا وهذا قتل فينا وهذا اعتقل. لا أبدا، ليست قضية. الآن طبعا أنا أكون يعني أنهيت هذا الملف الخاص بالمهرجانات. أنا شخصيا غير معني بهذا الأمر، ولا من البداية. أنا طبعا حتى عندما كنت موظف في الحكومة كنت أرى الكثير، وكنت من داخل النظام أيضا وأنا في عملي كنت أقول بصوت واضح طبعا هذا المهرجان لا يمثل الإجماع، لا يمثل كل اللغات، لا يمثل كل القوميات الإريترية. كنا يعني طبعا تقول كلامك، وحتى يعني بعد انسحابي لم أغير كلامي وأجامل هذا أو ذاك. أنا كنت أشرح وجهة نظري. هذا طبعا من ناحية. الجزئية الثانية طبعا اللي هم في مدخل هذا البرنامج قدمنا يعني قصاصات من في هذا الفيديو حوالي 3 دقائق تقريبا. عام 1997 في العيد السابع لاستقلال إريتريا، عندما ألقى رئيس الإريتريا إسياس أفورقي خطابه يبشر الشعب الإريتري والناس الذين كانوا يستمعون إلى هذا يعني في الداخل والخارج، وكان شيء خطاب إيجابي.
بأنه شرح بعد 3 سنوات من الجهد لإعداد الدستور وعدد 500 من المناضلين القدماء طبعا شاركوا في إعداد هذا الدستور، والجاليات الإريترية أيضا في الخارج شاركت بآرائها طبعا لإعداد هذا الدستور. ويقول الآن يعني بعد اعتماد البرلمان قبلها بيوم هذا الدستور دخلنا في مرحلة جديدة، هي مرحلة دستورية، انتقلنا من مرحلة يعني الحكم بالشرعية الثورية إلى الحكم بالشرعية الدستورية. هذا أنا طبعا اليوم أجيب هذا الشريط اليوم حتى لا يقولوا نحن نهندس يعني أو نختلق من عندنا هذا الكلام أو نريد الإساءة على شخص بعينه أو الرئيس الإريتري أو الجبهة الشعبية كلها، لا أبد، بالعكس هذا هو الحل. طبعا هذا الآن لو دفعوا الملايين لا يستطيعوا يعني مسح هذا الشيء من الجوجل طبعا لا يمكن يعني هذا حقيقة، يعني هذا يعني الأجيال حتتابع هذا الشيء لأنه موجود available، لا تقدر يعني تبعد. إذن بعدها من 1997 إلى 2000 بعد 15 سنة يعني 2014 يعني يقول ما يناقض الكلام. يعني هذا الشيء يقول نحن الآن بعد التجارب وبعد التدخل الخارجي والمعاناة اللي مرت بها إريتريا، الآن نحن طبعا سنعد الدستور من جديد. وقال اعتمد، أنا طبعا لم أفهم هذا الخطاب في 2000، كنت موظف طبعا في الحكومة، يعني ما هو المغزى الآن تعيد النظر في الدستور أو يعني ستقدم من جديد يعني خدمة للشعب الإريتري بأنك طبعا ستعمل على الدستور؟ الناس بعلاتها يعني قبلت هذا الموضوع. قال حتى لو تم حكم المعطيات يعني حصلت يعني اختراقات وما إلى ذلك قد يجوز، أو الشخص الذي أعد هذا الدستور انقلب إلى معارض اللي هو دكتور بركت أو مجموعة ال15 أيضا من الذين يعني ساهموا في الإعداد. فالناس كانت طبعا بتنتظر. القريبة الآن قبل سنة ولا قبل عدة أشهر في حواره الأخير، وهذا طبعا موجود هذا في الشريط حتى لا يفتكروا نحن قاعدين نختلق قضايا من عندنا، يقول يعني هذا الدستور يعني من حيث المبدأ شيء ميت، وكيف تسألنا عن شيء مات؟ ما له أي معنى يعني حتى نناقش هذا الدستور. يعني أغلق يعني الآن يعني وضع على الدستور يعني أقفال يعني قفل يعني زي ما تقول، يعني حتى لا يعيد الصحفي أو أي إنسان يتجرأ بالسؤال عن هذا الدستور. إذن في أكثر من 10 برامج. لماذا نحن في قناة القرن الأفريقي نهتم طرح هذه القضية والحديث عن الدستور؟ كثيرين يعني يتساءلون. أنا طبعا أنا لا أحكم أحد، إنما طبعا نواجههم بأقوالهم. إذا من حيث المبدأ كل ما حس من 97 إلى يومنا هذا كانت كلها تكتيكات، يعني حتى تتمكن كما يقول المثل العامي عندنا تمسكن، يعني أساسا كل هذا لتفويت الفرصة على الآخرين وتهدئة الخواطر. الآن لا يوجد دستور في إريتريا وسوف لن يكون يعني أي دستور في إريتريا، وهذا طبعا أنا أقول لها بكل صراحة، لأنه في غياب الدستور لا تضمن يعني بأن هنالك حتكون عدالة، لا تضمن بأن هذه المجامع السرية اللي كانت بدأت قبل 50 سنة يعني حتنتهي أو تقدم للمحاكم. لا يأمن الإنسان في ماله وفي بيته، حتى يعني أنا كثير من المرات الناس يفتكروا هذا مسألة شخصية. ما يعني الوطن ما زي يسوى هذا الوطن. أنا طبعا عندما تصادر بيتي ولم أتمكن من العودة إلى المكان الذي ولدت فيه، ما قيمة هذا؟ لماذا كل هذا النضال والتضحيات؟ يعني حتى مثلا يأتي شخص آخر يعني يتصرف في أملاكي وفي في مقتنيات أسرتي
كل هذا طبعا كثيرين من الناس الآن، أنا عندما أتحدث عن مدينة مساوع ليس تعسبا أو يعني لمنطقة معينة، أو كل إريتريا شرقا وغربا يعني تعاني من نفس المشكلة، لأنه أنت أصبحت أسير لا تستطيع أن تتصرف. الحكومة هي المانحة، تمنعك، تحرمك أو تمنحك كما تريد، إلا تكون تابعا حتى مثلا تأخذ حقوق، أو يعني على الأقل تقبل بما تعطيه الحكومة. إذن يعني الخلاف هو ليس شخصي. أنا طبعا لم أكن عدواني يوما من الأيام، إنما أريد أن أذكر بلد ناتلنا من أجلها وضحى الشعب الإريتري بأكثر من 150 ألف شهيد، وأكثر من 300 ألف معوق إلى معوق حرب التحرير إلى يومنا هذا، وأكثر من 2,000,000 شردوا لأسباب كثيرة جدا. الآن أنا عشان ما هو الثمن، وأنا أرى وأقرأ وأعرف عن قرب أيضا كل هذه القضايا حتى أؤيد هذه الحكومة. في ماذا؟ أو لماذا أعترف أنا بهذا الحكم الذي يعتبرني في بلدي في مسقط رأسي مواطن من الدرجة الثانية والثالثة؟ لماذا؟ إذا هنالك من يوافق أن يكون يعني يساير هذه الحكومة أو يجاملها لأسباب أنا طبعا لا أريد أن أنتزع حق الآخرين، من حقه أيضا أن يكون يعني طائعا، يعني ينفذ كل التعليمات التي تعطى له، لكن بشرط واحد، وهذا قبل أن أختم هذه الحلقة، بشرط واحد، أنه أن لا يتعدى أو يعتدي على الآخرين. لأن الكثيرين من الناس يتحدثون عن القانون، يعني الآن طبعا تحول هذا القانون أيضا إرعاب الناس وتخويفهم. يعني إذا إريتريا يعني تستطيع، أو يعني هذه الحكومة الموجودة تستطيع إرعاب الناس، 2,000,000 شخص مهاجر يحملون جنسيات مختلفة واستقروا في تلك الدول، وبعدهم لهم علاقات واسعة جدا في المجتمع الذي عايشين فيه. إذن حان الوقت أن نقول الحقيقة. يعني إريتريا طبعا مرات يقولوا يدنا طويلة ويدنا قصيرة، ده كل يعني استهلاك محلي. وهذه الحكومة يعني تعتمد على سياسة، ما في سياسة يعني استراتيجية يعني معروفة، إنما دبلوماسية هذه الحكومة أو الحزب منذ 50 سنة يعتمد على ثقافة رزق اليوم باليوم. اليوم إذا وجدوا من روسيا حاجة يمشي روسيا، بكرة إلى الصين، بعد بكرة إلى قطر، بعد بكرة للسعودية، كل ذلك يعني هو ولا تستمر هذه العلاقات. مع جيبوتي جربت، مع قطر جربت، مع السعودية جربت، مع إثيوبيا جربت في الفترة الأخيرة أيضا، مع وياني طبعا كل هذا طبعا بنوها وصلحوها ودربوها وعلموها، برضو يعني فشلت. الآن قبل أن أختم هذه الحقيقة، طبعا في محاولة، نحن طبعا تصدينا لما كان يسمى بتأسيس دولة تيغراي الكبرى، مش أنا لوحدي، كل الشعب الإريتري رغم الخلافات الموجودة، إنما طبعا يعني هذا خطورة تقسيم المجتمع كما فعل هيلي سلاسي بين مسلمين ومسيحيين. الآن الموضة الجديدة بعد 2018 طبعا رفع شعار أنه طبعا نحن شعب واحد وأبي أحمد حيكون حاكمنا. كل هذا طبعا استمرت 2 بعد الحرب بين تيغراي والحكومة الفيدرالية، وتدخل الإريتري طبعا في هذه الحرب فشلت أيضا بنفس يعني. الآن لا يحتاج إلى تصميم شعارات جديدا ويقولوا نحن وشعب السودان الحدود، هذا لا يعنينا، نحن شعب واحد. هذا إيش حتى لإرضاء ناس الجيش السوداني لقيادة البرهان. الآن طبعا هذه الموسيقى وأنا بسمعها بشكل يومي. نحن يعني علاقات تاريخية تجمعنا بجيراننا، سواء كانوا في إثيوبيا أو في تيغراي أو في السودان وفي جيبوتي، كلنا نحن يعني نكاد نكون يعني ملامحنا وعاداتنا وتقاليدنا متقاربة في مسلمين ومسيحيين في كل الضفتين، لكن لا يمكن أن نكون شعب واحد. وحتى لو قلنا هذا الكلام للاستهلاك السياسي أبدا لا يقبل أحد، يعني عشان يكون أنا
أنا السوداني يعني هو صديقي وجاري وتبادل الاحترام وقبائل مشتركة موجودة كل حاجة، لكن يعني هنالك طبعا الجغرافيا تحكم. بلد يعني ممكن تكون في تعاون اقتصادي، تكامل اقتصادي، كل ذلك جائز، لكن هذه الشعارات الآن من أجل إرداء، وهذا حتكون وبال على الشعب الإريتري. كما يعني عداوات الآن طبعا كانت قديمة جدا، الشعب الإريتري بتركيبته شعب مسالم لكن متسامح في نفس الوقت. في 2018 وكأنه لم يحدث بيننا وبين الإثيوبيين، فتح يعني الحدود فتح والطيران فتحت وكل الإثيوبيين بدأوا يعني يأتوا إلى إثيوبيا وكأنه لم يحصل بيننا شيء، لم يواجهوا إلا بالسلام وبالترحيب. هذا عادات وتقاليد. أذن السودانيين الآن بالكوارث اللي ألمت بهم طبعا الآن يأتوا إلى إريتريا يستقبل أيضا من قبل إخوانهم كما استقبلونا أيضا. لكن الآن أنه هذا النظام إذا يريد إقحامنا في سبيل يعني السياسات، يعني طبعا تكون مع السودان ضد إثيوبيا، تكون مع تجراي الآن ضد أبي أحمد، وسابقا مع أبي أحمد ضد تجراي، كل هذا لعبة الشطرنج هذا الناس وعتها. وأنا أقول لأشقائنا وإخواننا السودانيين أيضا هذا أسلوب، يعني أنا أشوف أناشيد يعني يمجد فيها إريتريا والرئيس الإريتري ويقول أنه ساوى صنعت الرجال. ساوى لم تصنع الرجال، يعني إن صنعت تصنع الرجال في إريتريا. ولا علنا يعني إريتريا فتحت يعني معسكراتها وتدربنا ونحن حننتقم، تنتقم من الدعم الصريح. هذا السوداني وذا السوداني. أنت لما تقتل يعني الآن إلى جانب أبي الجيش السوداني أو المجموعة العسكرية أيضا تقتل جزء من الشعب السوداني، إذن هذاك لا يرحمه. فنحن لا نريد أن ندخل في عداوات، يكفينا ما جنيناه في السنوات 20 و30 الأخيرة من عداوات مع دول الجوار. أنا اليوم أختم هذه الحلقة بالقول أنه أنا لا أحرض على العنف ولا أريد أن يحصل ما حصل في السودان في إريتريا، إنما أقول هذه الحكومة الآن آن الأوان يعني. وأنا أفتكر التغيير سيأتي من الداخل، لأن الشعب الإريتري رغم كل يعني صبور وصعب يعني عنده إمكانيات، لكن لا يمكن أن يقبل بهذه الخزعبلات أكثر مما قال. الآن طبعا هو شارك في حرب لا جمل له فيها ولا ناقة في تجراي. الآن لا أعتقد أن هنالك حيكون جندي يقبل المشاركة مع ناس جنرال عبد الفتاح والجنرالات هذه الموجودة هنا، ياسر العطا وما إلى ذلك، في سبيل يضحي في سبيل تحرير أو يعني تمكين الجيش السوداني للبقاء في السلطة. وكما يقول المثل الطيور على أشكالها تقع دائما. حكومة برسودان ليست حكومة شرعية وليست منتخبة، وحكومتنا في أسمر أيضا لا غير شرعية وغير منتخبة من الشعب. ثم الآن يتعاونون في سبيل البقاء في السلطة. وأنا كمواطن إريتري يعني غير ملزم أن أساعد هذا أو ذاك. نحن أكرر للمرة 10 و100 و1000 أيضا، المخرج من كل هذا المآسي والمأزق هو طبعا يعني اتخاذ حكومة يختارها الشعب، تفعيل الدستور الذي يسمح لكل مواطن إريتري أن يعبر عن رأيه ويختار من يريد. الشعب الألماني 100 يعني حوالي 90 مليون ليس متفقين في كل شيء، إنما طبعا هنالك يعني اطمئنان في البرلمان من يمثل هذه الفئة يعني المعارضة. لاحظ أيضا حتى المعارضين موجودين في البرلمانات، موجودين في الدولة. يعني أنت إذا ما تابع للحزب الحاكم، الحزب الحاكم ما يسيطر في المؤسسات التجارية، يتقاسم الخير كلهم فيما بين. إذا في مثلا خلاء يعم الجميع الحاكم والمحكوم، إذا هنالك في رخاء يعني يعم الجميع. إنما في إريتريا إلا تكون عضو، إلا تكون تابع، إلا تكون يعني عبدا طائعا لمن يحكم هذا البلد، سواء في السودان أو حتى طبعا في توزيع الجوازات، في توزيع الحقوق، حتى أن تذهب لبلدك أيضا. كل المعايير أصبحت تغيرت الآن. أول ما يعني
إذا أنت غير تابع وإذا أنت غير يعني مؤيد لهذه الحكومة تفكر أكثر من 1000 مرة حتى تذهب إلى بلدك أو تزور أقربائك وتزور يعني أصدقاء الطفولة أيضا في بلد الذي ولدت فيه. كل هذا طبعا لا يفيد الآن البكاء، إنما أنا أتمنى بأنه نحن نعقل ونستفيد من تجاربنا وتجارب الآخرين أيضا، أن إريتريا تسع الجميع. بهذا أختم يعني حلقة هذا اليوم، وأنا أعتذر أيضا لهؤلاء الذين يعني احتجوا بأنه بعدم تقديمنا البرامج باللغة العربية وبلغات الأمة الأخرى. إمكانياتنا محدودة، وأنا لا أعمل بتكليف ولست موظف عند أحد، إنما طبعا قناعتي بما أؤمن به طبعا من مبادئ، يعني أقول كلمة الحق وما يعني نحن مشكلتنا نقص المعلومات. يعني كثيرين من الناس يخطئوا إلى أنهم لا يملكون المعلومة الحقيقية حول تاريخ الجبهة الشعبية وما تسببت فيه من مشاكل في داخل المجتمع الإريتري وتفريقه. بهذا انتهي حلقة هذا اليوم، وحتى ألقاكم في برامج أخرى أنا وزملاء فريق البرنامج نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله.